من برن هسه. الو الو تعال صلح لي الضو خربان. بلشوا ماشي هاني جاي استنى. بلشوا كنت عارف كيف يومة الكهرباء باخوي. يلا بلبس يلا ولا صلح له. يا الله شو هذا؟ ادعس بنزين. ايوه انا اصلا بعرفش اسوق. طالع بالدراجة سلي. يا الله هلا اكيد مش راح اقدر اسوقها. هذيك يمكن في عندها بسكليت. هذيك في عندها بسكليت. بسرقها من جارتنا البسكليت. يلا بسكليت بسرقها من جارتنا. الحمد لله ما تشوفنيش بس. يلا اسرقوا اطلعوا. يا الله مشتاق لك. باجرتنا ولا تعال حرامي تعال. انت جاكيت انت باجرتنا فسانة. ما دي فسانة بالاصل يا حيواني. يلا اطلع ادعس. حكولي بالمدرسة. عمي مش شايف. ما انت شايف واحد قاطع. مو شايف. عامل له ولا انا مش شايف. مش شايفين والله. بجد ينسوني هدول. ايش مدير صاحبي يجعلكم غربان. ضوء المدير اطلع فوق. عمي انت اصلا تعرف شي. شو هذا حمار. حتى تزمير في الشي. اصلا هذا برين مضمر. استاذ من وين ادخل؟ من هون. يلا ولا ممنوع بسكليت في المدرسة. شو عم يفكرني طالب؟ انا بدي اصلح لكم الضوء. الله افتحوا. الله عاملينها مستشفى. نام. اي ولد ما صار عندكم منيح. تعال ولا لسه الهواي. الو تعال صلحنا بالدار في اشي خربان. يا الله ماشي استني. يا خربط. كنت متوقع. ولا شو هذا الفاع؟ شو هذا؟ الهواي فعت. هاي صارت هيك. يلا ضوهم هيك منيح. ايوه خلص اطلع. بس بدنا نصلح لك. بدي تصلح لنا هذي. شو زودتوها الفكرة يا عمي؟ خلاص مش انا مديرك. كنت مدير بس هلا. والباب خربان. كل شي عندكم انتو خربانة فكرة. كل شي. يلا اطلع بالبسكليت. روح. كل اللي عملتوه اخر اشي بتقولوا لي روح. ما انتوا قلتولي بس الضو. طلعوا كل اشي قلتولي بس الضو. ايه ضو قالوا لي مش اشي تاني. ولا البوابة بتفتحش صلحها. عمي والله هيك زودتوها. خلص بقولك صلحها. انا صلحناها والمدرسة كلها. بدي اروح اصلح لامي.
يا الله ما ادري. خلصت لمي وخلصت للمدرسة الحمد لله. سرقت تبع جارتنا.